موجز انباء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. موجز انباء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. على خط التماس الغيرة للزرقة، تبادل نار حيل الدنيا محترقة، وبيد من الحشد بكيسي مفرعة، العقل والروس ذاك الجانب مدنقة. ابو الكاميرا كيف حيل عليه سووا نهار الليل، لبس داعش حوافر خيل، روحه بروحه محتارة. شردت شلون، شردت شلون، ما خليك شيل البت الجبارة. شردت شلون، شردت شلون. احنا اهلكم لا تخافون. هذا السلاح خلي وجهك، هاك السلاح الاسمه. وان شاء الله عملياتنا الاعلامية وتغطياتنا الاعلامية للعمليات العسكرية مستمرة. هذا وسام شرف ان شاء الله مستمرين في نقل الحقيقة. لا ان شاء الله فريق الاعلام الحربي دائما متصل. اهم موجز افراح الساتر الثاني، خنص كم داعش موديته عرباني. اهم موجز افراح الساتر الثاني، خنص كم داعش موديته عرباني. الدي ان اي نعرفه بدون ما نشرحه، لابن عبد الوهاب المشتعل صفحة. شغل كاميرا تقدير بلا مونتاج روس الطير، مباشر وان شوت تبجير، داعش طلع فزاعه يا بعد الحيل، يصور زوم، يصور زوم، لا ما رجفت ذراعه، يصور زوم يا بعد الحيل. كانت معالجة لعصابات داعش قريبين جدا من هذا المكان. بعض القناص المتواجدين هنا في هذه المنطقة كانوا تلاحظون التقدم. القناص الداعشي بدا يستهدفنا. تم استهدافها بهاونات. هنا آخر أنباء الساتر الساتر، حشد والجيش اخوي الباسل الصابو. هنا آخر أنباء الساتر الساتر، حشد والجيش اخوي الباسل الصابو. نصر الخير وجهه يقول بالصورة، وما يلزم جروح القاع محظورة، وعلى طار التعب يتعب وما يرتاح، وعلى وجهه ابتسامة يقول مقدورة. حبيبي يا قناتي يقول طالع أحلى من مسؤول، قلت عد الله ما مجهول، عراقك يعرف أصحابه يا طار الهيل، يا طار الهيل. جرحك طاب ما تشتمك ذيابه يا طار الهيل، يا طار الهيل. ان شاء الله يحفظكم وينصركم ويعليكم ورعتونا من الموت، كلكم ان شاء الله يستركم الله. موجز انباء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. موجز انباء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. على خط التماس.